كيف تصور فيديو سينمائي؟ جوالك، تلفونك، موبايلك، سينمائي، لكن لازم نشوف مثال للكلام ده. 30 ثانية وبعدها ارجع لكم. تصوير كل صورة، كل ثانية فيديو وراها قصة، وقصة ورا قصة بتحكي حياة شغف لإنشاء المحتوى. بالنسبة لي التصوير ما مجرد هواية، رغبة لازم تستمر كل يوم. اللايك المتي والسبسكرايب الثمين. لازم يكون عنده خطة، لا بجد لازم يكون عنده خطة. يعني كم مرة نحن كلنا بتعجبنا حاجات ده نصوره، بتشيل تلفونك بتصوره وخلاص، لكن لو خطيت خطة التسلسل حيكون حضران بجد. أهم شيء سواء بتصور بتلفونك ولا بكاميرتك القصة، لأنه لو ما في قصة ما هي فايدة من عدة ب500,000، ولو عندك قصة كاميرا بريالين بتظبطك. ليه؟ لأنه تخيلوا معي الحكاية دي مثلا، الفيديو اللي نحن شفناه بيتكلم عن التصوير، شفت كم صورة، بعديها شفت وانا قاعد اصور فيديو، بعديها شفت تعديل، في تسلسل تمام للقصة حقتك. نفس الحكاية يعني مثلا فلنقول الموسيقى أو الصور أو فيديوهات فوق فيديوهات تمام، أو خطيت السوشيال ميديا حقتك، وده كله خليه يدعم القصة مش هو القصة. ما تفهموني غلط، كون واحد يقوم يصور فيديو وياخذ فيه أي حاجة ثانية، لكن الدعم أدعم بيهم، ما تخليهم هم الأساس. الزوايا حقتك، كيف يعني الزوايا حقتك؟ لو بس ادينا اي زول التليفون قلنا خلاص صور لنا فيديو اوكي باب انتهى، لكن لو اديته لمصور تمام او اي زول عنده نظره بيعمل شنو؟ بيفتش الزوايا اللي الناس ما قاعد تشوفها كل يوم. كيف؟ زي ما شايفين مثال تصور من تحت كويس، ده مثال الاول، الكاميرا ماشيه من تحت في الفريم. الشيء الثاني طالع من محله وداخل على محله ثاني، مثلا طالع من حيطه او طالع من حاجه قدام الكاميرا تمام، والسبجكت حقك او الحاجه اللي تصويرها في النص ووراها خلفيه مقدمه، والسبجكت حقت الماده في النص وثم الخلفيه. دي بتدي ابعاد للفيديو مهمه بجد، ونادر ناس تجيب لقطات زي دي. مهم للغايه التكوين، كومبوزيشن، فريمك كيف. مثال بسيط زي ما شايفين هسي هنا تمام، وهنا ديله اسمهم ليدنج لاينز او اللي هم اسهم، او كل الحاجات دي موجهه عليها تمام، فبتخليك تركز عليه. دي طبيعتنا عموما لما يكون في فريم زي ده. لكن مثلا اديكم مثال، لو بس فريمنا مثلا كان الشجره دي كده اوكي حاجه حلوه ورانا عربيه بتاع، لكن ما في عمق للتكوين حقنا او للقطه حقتنا تمام. نفس الحكايه لو جينا هنا كده اوكي شجر حلوه ايوه، لكن برضه ما زي نكون في النص كده، الزول بينجذب نظره اكتر للنص اللي هو نحن. متعونا باللايك سبسكرايب سريع كده ونكمل. برضو كمان لازم تختار الموسيقى المناسبة. ليه؟ لأنه مثلا تخيل احنا قاعد نتكلم عن التصوير في البحر، أصوات بتاعت حرب حصل في جوطة، لكن إذا احنا في البحر مثلا أصوات أمواج، لو ادتني أصوات مركب الناس قاعد تسبح، بحس بشنو؟ بحس بالجو حق الفيديو، وده بيخليني أنغمس في الجو زيادة. ألوان الفيديو بالمناسبة، ألوان الفيديو دي مهمة بجد. ليه؟ لأنه مثلا لو أنت ضايف الوان رماديه مثلا زي ما شايفين هسه فجاه، والان فجاه فتحت اللون شديد بتاع الفيديو، بيفرق للمشاهد، بيفرق بجد. اذا مثلا انت قاعد تصور في حاجه حزينه اديتني الوان خافته شويه بيفرق، واذا العكس في بهجه حاصله اديتني الوان فاقعه اكتر برضه بيفرق. طيب قلنا نغير اللوكيشن شويه، نرجع لموضوعنا. الان حنتكلم عن الفريمات. اي فيديو مكون من عده صور اللي هي فريمات مجموعه مع بعض، ففي كم اعداد صراحه لموضوع الفريمات ده بالنسبه للتليفون او بالنسبه للكاميرا. يلا بالنسبه للتصوير السينمائي، في السينما دائما بيستخدموا 24 فريم، وزي ما حوريكم في الشاشه تمام. تمشوا على سيتنجز، بعد ذاك تنزلوا لكاميرا، ومنها ريكورد فيديو. زي ما شايفين هنا في خيارات كميه، في 30 فريم وفي 60 فريم وفي 24 فريم. زي ما قلنا تصوير السينما 24 فريم، لكن في نفس اللحظة في كثير من التلفونات بتلقوا 30 فريم و60 فريم، دي دايما موجودة. فإذا ما في 24 فريم اختار 30 فريم. أما بالنسبة ل 60 فريم أو 120 فريم بيكون أنعم تمام. كل ما مشيت من 24 30 60 120 240 وهكذا، كل ما زودتها كل ما كان الفيديو أنعم وأبطأ، لأنه 120 فريم زي ما عارفين هي سلو موشن.
فانا صراحه شايف انه خليكم من حيتين اللي هي 24 فريم و60 فريم. حتى لما تكون على تصور سلو موشن صور ب 60 فريم وبطئ السرعه. حنشوفها طبعا في فيديو تعديل قريب جدا ان شاء الله. نيجي للحاجه الاخيره اخيرا اللي هي الاضاءه. طيب بالنسبه للاضاءه الشمس وانتهى، لانه نحن قاعد نصور بالتليفون فما بدنا نقوم نجيب اضاءات وكلام كثير. لكن اذا برضو قدرت تجيب اضاءه حاجه صغيره زي دي بتكفيك جدا. اهم شيء انك تكون مواجهه للاضاءه مش عكسها، تمام؟ بالنسبه للنهار كده انتوا عارفين الشمس كده، لكن عموما واجهه الشمس بالذات ضغط الشباك او اذا كان اليوم مغيم دي افضل اضاءه طبيعيه ممكن تلقاها. وتذكر دائما انه السينما في راسك قبل عدتك. تذكر المثل اللي كان بيقول العقل في راسه يعرف خلاصه بالضبط. حاجه سريعه نقول لكم مع السلامه، مستنيين نشوف شغلكم. الحسابات حقتنا تحت نشوفكم فيها، واذا في سؤال برضه ادونا خبر. لا جابتي معكم، اذا في سؤال ادونا شنو؟ ادونا خبر نتعلم سوا. طبعا احنا كده نكون قفلنا واحتفلنا. السبسكرايب واللايك، وزي ما شايفين الفيديوهات دي نشوفكم فيها في امان الله. نرجع لجلبيتنا بعد ده. بس اهم حاجه في الكلام ده كله انه تصور وتتعلم في نفس اللحظه. لو صورت بس اوكي ممكن تتعلم، لكن يمكن سنين السنين. اما لو بتتعلم وتصور في نفس اللحظه حتتطور سريع. وانا ذاتي بقول لي نفس الكلام ده.